مرحبا بكم اعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان. طبعا انت لو شايف حلقة جمجمة مخرج بيتر جاكسون وجاي دحين حتشوف كونتراست عجيب وكأنه شخصين مختلفين اللي قدموا الحلقات، او هذا ما سيتهيأ لك، ولكن يا صديقي قالوها الحكماء من زمان، لقمة العيش يا صديق. anyway، حلقتنا اليوم خفيفة لطيفة غير مجدولة، حنتكلم فيها عن أسباب حبنا لفن عظيم ألا وهو الأنمي الياباني. وحينما يأتي الحديث عن الأنمي وجدت أنه من الأفضل أن يشاركني النقاش صديقي عبادي، اللي أشوف أنه هو شاف أنميات أكثر مني وحيثري نقاشنا جدا. يا مرحبا. أنا بيك والله. إيش بك تدف يا عمي؟ يعني بس عشان لا تحسب أنك أنت ولكن الجو وي الولد جاي بقوته بيثبت وجوده، فما نطول كثير. لا حروح انضم له بعد قليل، لكن قبلها لازم اذكركم بانه لو انتم موجودين في الرياض او تقدروا تكونوا في الرياض خلال الويكند القادم 14 15 16 نوفمبر، لا يفوتكم انكم تحصلوا على تذاكر المعرض اللي كنا ننتظره من زمان. 世界を席巻する日本のアニメがついにサウジ上陸。サウジアニメエキスポ. نعم، الساودي أنمي إكسبو أخيرا حيصير في الرياض بمشاركة أكثر من 70 أنمي ما بين الجديد والقديم. أنا أتكلم ون بيس، ناروتو وغيرهم، والقديم أيضا جريندايزر، مازنجر، جونجر وغيرهم، كلهم جايين من اليابان للرياض عشاننا. المعرض حيكون فيه عروض كوزبلاي احترافية وعروض حية ومغنين وفنانين جايين من اليابان، بالإضافة لمشاركة فنانين عرب عشنا معاهم أروع أيام طفولتنا، وحيد جلال، جهاد الأطرش، سامي كلارك وغيرهم، بالإضافة للعروض الحية اللي أنا منتظر أحدها بحماس، ألا وهو عرض فرقة لينكد هورايزن المغنين الرسميين لافتتاحية أتاك أون تايتن اللي حيقدموها أمامنا على المسرح المفتوح للجميع. إحنا حنكون موجودين هناك طوال الثلاثة الأيام مدة المعرض، لأنه بصراحة أخيرا لقينا المكان اللي نقدر نشارك فيه شغفنا وحبنا لهذا الفن في وطننا. فنتمنى نشوفكم كلكم في الرياض. إذا لسه ما أخذتوا تذاكركم ألحقوا قبل ما تخلص. وأما الآن فبراء وعبادي في فيلمرز يتحدثون ليش نحب الأنمي. حسبتك نسيتني والله. لا يا أخوي عيب عليك. مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء مرة أخرى. ها نحن ذا نتساءل أنا وصديقي عبادي عن الأسباب التي جعلتنا نحب الأنمي الياباني. نعم طبعا عبادي أوتاكو عريق، ما تعرفوا. عريق والله ما وصلنا فيك من العراقة والله. يعني كنت يمكن باك ان ذا دايز بس دحين مرة ما الآن الفيلمر الذي بداخلك استيقظ، ولكن هذا لا يمنع انهم يعيشوا الاثنين سوا داخلك. طبعا اكيد الانمي مكان يساعدوا بعض اصلا. يس اكيد. عظيم. فاللي حيصير انه احنا حنبدا نسال بعض اسئله حوالين الانمي الياباني، اسئله عامه. طبعا الحلقه هذه ما هي سكريبتد، يعني احنا ما كتبنا الاسئله وحبينا انها تكون عفويه، فان شاء الله تستمتعوا معانا. حسال انا سؤال هو يجاوب، يسال سؤال انا اجاوب، وهكذا. فخلينا نبدا باذن الله. خلينا نبدا بالسؤال اللي هو عنوان الحلقه. ليش تحب الانمي يا عبادي؟ او ليش حبيت الانمي اصلا منذ البدايات؟ يعني داير لانه هي اللي كنا نتفرجها احنا واحنا صغار، كانت الانمي. فهذه كانت البدايه. ليش احبها؟ في اسباب كثيره، منها عندك القصه، الشخصيات، الميوزك. بس قول لي القصه والشخصيات والميوزك ايش يميزها عن مثلا الافلام او مثلا الكرتون الامريكي؟ لانه انمي فانت عندك الخيال مفتوح لك، انت تقدر بتسوي اي حاجه. في الافلام انت مقيد في النهايه بشر، لسه انك انت بتسوي شيء كمبيوتريا. بس في الانمي انت ما انت مقيد، فعادي تسوي خيال مفتوح تسوي فيه اي حاجه. حلو. فاكثر شيء يعني يعجبني في الانمي واحبه الكاركترز طبعا. يعني أنا ممكن اشوف انمي عشان الكاركتر فيه مره خرافيه. نايس. بغض النظر ممكن تكون القصه مره بكلب،
بس الشخصيه مره حبيتها بغض النظر تكون كوميديه، يكون شخصيه مره ساطيه. نايس. بس انه الكاركتر يجي في المقام الاول عندي، هذا اكثر شيء يخليني ممكن احب اي منتج، مو شرط يكون انمي كمان. عظيم. دوبك خلف الهوا. حلوه خلف الهوا. خلف إيه. الهوا قلت لي حاجه عن الفايتنج سينز، انه من الاشياء اللي خلتك تحب الانمي. اي مو كل انمي، على حسب يعني. في انميات كثير فيها فايتنج سين، بس في لايك انميات معينه كذا الفايتنج سين لايك تكون كذا ما تتنسي. زي بليتش طبعا، الانمي المفضل لي طبعا. يا سلام هذا سؤال كنت حسألك اياه. شفته مرتين طبعا. 367 حلقه شفتها مرتين والله، لانه مره يستاهل. كله قصه ما في له قصه مره واو يعني، شخصيه عاديه. حتى ما هو زي كل الانميات اللي عنده هدف انه بصير اقوى واحد في العالم، ابى اصير ملك قراصنه، ابغى اصير اقوى واحد. ادم يدلخ طالب مدرسه يصير معه شيء غصبا عنه، يصير بس عشان يبغى يدافع عن اهله اخواته وابوه، فاهم؟ فقصته عاديه، بس الكاركترات اللي في الانمي مره حلوه. سؤالي انت، ايش رايك مثلا بالناس اللي بيقول لك انه الانمي حق اطفال؟ هل تأيد انت الكلام هذا؟ طبعا لا. بالعكس هذا الكلام يثير يعني ايش يسموها، يثير غضبي. كيف الانمي حق اطفال؟ اتوقع في حلقه تاريخ الانمي ذكرنا كثير من الاشياء اللي تعارض هذه النظريه. الانمي احس معظم الانميات اللي بنشوفها معظمها موجهه لفئه الشباب المراهقين وحتى للكبار، يعني في انميات كثيره للكبار. وزي ما ذكرت الاسباب اللي انت ذكرتها، في انميات دمويه، في انميات مرعبه، في انميات بقصص ناضجه، في انميات قصصها فيها طبقات من المفاهيم والرسائل اللي توصل للناس العاقله اللي تقدر تحلل وتفهم هذه الاشياء. ما هو مجرد كارتون وطاع ترررر. نوب ابدا. ولكن شوف تقدر جوابك هو، شوف السؤال تقدر برضه جواب يكون انه ايوه فعلا هو للاطفال وللكبار وللبنات وللعيال، يعني زي اي منتج مرئي. ايوه يعني هو في النهايه في انميات معينه للاطفال، اكيد في انميات مخصصه للاطفال، بس معظم اللي احنا بنشوفها واللي بنتكلم عنها وبنذكرها للناس معظمها للمراهقين وانت طالع. بالضبط. يعني مثلا لو تتكلم عن طفل عمره مثلا let's say من 4-5 سنوات إلى let's say 8 سنوات، هذا مثلا أنا ما راح أفرجه ديث نوت، نو واي. إيش حيفهم؟ ما راح أفرجه بليتش مثلا، طبعا نو واي، مستحيل. كبار ما عندهم أصلا. فلهم الأنميات الخاصة فيهم. يعني مثلا إحنا وإحنا صغار كنا نتفرج النمر المقنع وكان مسلي جدا، ولا الآن لو شغلته حيكون مسلي. سووا له ريميك باي ذا واي. يا سلام عليك، الريميك حقه أنا مرة قطك وأنت تشوفه وكان لطيف تصويريا لطيف. هاجمي نو إبو. الملاكمة العظيم، حب مرة الانمي، مسلي وانت صغير ومسلي وانت كبير جدا. وبرضه من الانميات اللي عدتها والله يمكن مرتين، ما اعرف ايش السيزون اللي عدته بالضبط، بس مرة يستاهل لانه كوميدي واكشن وفي له شوية دراما. ايوه برضه الاكشن فيه مرة خرافي، مع انه انمي مرة قديم حلو. بس اقسم بالله انه تشوف البوكس يعني وهو يتضارب تحس انك انت اكلت البوكس. الساوند افكتس اللي انحطت في هجم البوم، مع انه انمي قديم بس وربي بانميات يعني حقت لايك 2019 2018 والله متعوب عليه. كوميديا اكشن خرافي، مرة خرافي. طيب السؤال يقول شخصيتك المفضلة في ناروتو؟ اول شيء انا يمكن يزعلوا مني دحين الفانز حقين ناروتو، انا مرة ما احب ناروتو. اوكي ما اختلفنا، بس شفت تقريبا الى 100 وما ادري كم في شيبودن. لا شفت هو صغير. ايوه الى الحلقه 100 وما ادري كم لما كان يتضارب وما كملت شيبودن، ما دخلت. ايوه اوريتشيمارو هو ده. ايوه انا ما وصلت شيبودن لانه اصلا الى ال100 وما ادري كم هنا وانا ما قدرت خلاص ما قدرت. اكثر انمي اقسم بالله اعطيته فرصه في حياتي والله. شفته من 1 الى 100 وما ادري كم عشان ادي امل انه اكمله، بس وصلت هناك قلت انا والله كملته وهو صغير، وبدأت شيبودن لمرحلة معينة وما قدرت برضو أكمل زيك. بس أتذكر إني كملته وهو صغير وشفتهم وهم لما كبروا بعد القطعة في شيبودن. ايش رايك فيه طيب انت؟ نرجع لسؤالي اول شيء، جاوب لا تتهرب. شخصيتك المفضله؟ ما عندي شخصيه لانه انمي ما احبه يعني ما حبيته يعني الا ما يكون يعني في اوكي ممكن اي ثينك قارة والله لسه كنت بقول لك، مع انه والله عندي سين افتكر السين ده، مع انه والله الانمي شفته زمان مره. أيوه. في الحلقات ال20 وال30 الاولى كان الظاهر فيه زي التدريب هم يتضاربوا كلهم مع بعض. ناروتو مع
ساسكي يمكن ايوه اسمه. ساسكي. ففي مقطع لقاه ما ادري كان اتضارب مع مين، مع روك لي، ما اعرف كانت حلقه لانه في الفايت حقه هو روك لي في البدايات خرافي. لا في قبل الفايت دايت انه كانوا كيف مكان زي الصحراء كذا وهم أيوه. تريننج في مكان أيوه تدريب. أيوه. فكان قاعد وسط القبه حقه الترابيه دي، يمكن أيوه. الحلقه أيوه. كلها قاعد وسط صح القبه دي صح. وبس قاعد يسوي بيده طول الحلقه زي كذا. أيوه. وقاعد يقول اسامي كذا غريبه. أيوه. حلقه أيوه. كامله زي أيوه. كذا. أيوه. أيوه. فكانت غريبه. انا احب قارة. فما اعرف هو يمكن قارة ما اعرف. تفتكر لما كنا نلعب اللعبه في البلاي ستيشن كان في شخصيات كثير رهيبه في اللعبه مسليه كانت جدا جدا. اللعبه من احلى العاب الفايت طبعا، في كم لعبه فايت صحيح احلى منها بس ناروتو يلا one of the good ones. طيب حجيك سؤال كذا سنسيتيف شويه. مين افضل كاركتر فيميل بالنسبه لك في عالم الانمي؟ احس ان انا عارفها فقول لي بس. انا الحين عارفها بس بفكر بتذكر اذا كان في كاركترات فيميلز ثانيه. لا تتذكر لانك انت كل اللي شايفها 3 و4 انميات بالضبط نعد باليد هذه. لا باليد بلا مساعدة. اوكي طيب. فهي يس ميكاسا اكرما. والله ما يعرف شيء والله. فاتوا يلا السؤال يعاد اليك. شخصيه الانمي لا تكتر واحده. كوتشيكي روكيا. مين كوتشيكي روكيا؟ حكينا عنها. هذه في بليتش. ايوه طبعا مره احب الكاركتر هذه خرافيه. هي اللي اصلا ليش بعد اس برضو كذا زي ميكاسا؟ يعني ما هي مره بعد اس بس هي مور تعطيك كذا كوميديا وتعطيك شويه دراما. شخصياتها مره حلوه وفيها الصداوه تعطيك، يعني ما صارت ساطي الا قدام عارف. بس هي كانت الاساس في انها اعطت المين كاركتر اللي هو ايتشيجو في بليتش. لا تحرق بداية اول حلقه. اوكي ايوه صح ايوه عرفتها. انا شفتها شفت الفيلم لسه بقول. ايوه دي شاف الفيلم في نتفليكس برضو. ايوه شفنا الفيلم. ايوه تنصح الناس بالفيلم؟ انا كواحد شفت الانمي مرتين والله عادي حلو، يعني مو هو مره انصحك لايك شوف قفل وروح شوفه. بس انه لو كذا طفشان وعدى عليك كذا وقت عصريات تتفرج. ومو لدرجه الادابشن حق ديث نوت اللي هو مره سيء عمرك لا تشوفه. لا احسن من ديث نوت بكثير. يعني تتفرجوا وتقول يعني لو سووا كذا وسووا كذا كان حيطلع بيرفكت. فكان احسن من ديث نوت بكثير. منطقي. طيب يلا دورك. اوكي طيب انا احشر لك اوريك. يلا تحسبني كم انمي شفت في حياتك يا براء؟ اوكي يعني بتبغاني اعدهم والله ما حفتكر. بس شفت في حاجات قصيره وفي شفت حاجات طويله. يعني غير ان ناروتو شفت منه كثير وما كملته. ون بيس شفت منه مره كثير وما كملته. اتاك اون تايتن، ديث نوت، انذر انمي قصير هذا جديد علي. ايوه في انمي انا الى الان ماني فاكر اسمه، رومانس، انمي رومانس. يعني ممكن الاوتاكوز يحاولوا يساعدونا كذا. ماني فاكر بالضبط ايش كان يصير. بس في بنت جات على مدرسه وبعدين ما ادري ايش صار في بيتهم وراحت سكنت في بيت واحد وكذا بدات تصير بينهم علاقه. ما تكون مدرسه البنت هذه في ماني فاكر والله. تصير مدرسه احس اني شفته. إيتسيكو ما حفتكر والله ما حفتكر اسمه. بس مثلا هذا شفته فول ميتال الكيمست شفته كامل. فول ميتال الكيمست ترى رائع. اعظم الانميات. شفته انت؟ انا ما شفته. تخيل شفت مسوي على راسي اوتاكو. هو الانمي الوحيد اللي احسه مره خرافي. فول ميتال الكيمست مجنون. انا ما اخذ في كثير مواقع تقريبا الاول. يس حبيبي. كونان شفت منه مره كثير بس ما برضه ما في يعني برضه حاجات ماني فاكرها. فما يعني على قولك انا يمكن ما شفت اكثر من 10 انميات في حياتي. بس طبعا انا لسه ما تكلمت لك على المدبلج عربي اللي شفته وانا صغير لانه في كثير. نمر المقنع شفناه كله. سابق ولاحق شفنا منه مره كثير. اوكي لا تذكر لي هذه حقه الطفوله. انميات لايك اللي هي ياباني مترجمه عربي. ايوه لا في وانا ناضج بالغ هذا اللي بقول لك عليه. يعني وصلت له بطريقه انت لايك تعبت عشان توصلها، مو شيء فكيت التلفزيون ايوه لا موستلي هذا اللي بقول لك عليه الحين. فيا اسمع دقيقه في سؤال كذا مرادف للسؤال ده. انت اصلا بشكل عام كبراء يعني هل الانمي لايك يوصل مشاعرك كذا واحاسيسك ويخليك تحزن مثلا زي لما تشوف فيلم حقيقي مثلا؟ جدا يا مان. اوكي انا اكثر من كذا. انا عارف يا انت انا الانمي يوصلني اكثر من الفيلم. ايوه انت احساسك مرهف يا صديقي. في الانمي بس والله في الانمي اكثر من ايوه والله. انا ممكن اشوف انمي والله يعني في مشاهد كثير كانت لايك قدام. ايوه تغرغر. انا ما احس انه انا بكيت في اكثر من لحظه. افتكر اني بكيت في اكثر من لحظه. طيب جايتك سؤالين ما تلعب. الأول مثلا let's say إيش في إيش يعني إتشي؟
عادي احنا نقول للناس على الجينرز حقت الانمي، قول ما لهم أعرف. ايش هو جينرال اتشي. اشرح له. شوف انا ما اعرف بالضبط شرحها، بس اعرف انه لايك الانمي الاتش اللي حيكون فيه له لايك مشاهد شويه خادشه. خادشه بالضبط. ايوه خادشه. بس هي في انواع كثير يعني، في مسميات كثير اتش في لايك 3 4 5 مصطلحات كلها تدل انه الانمي ده فيه مشاهد يعني. اوكي يعني الخادشه ممكن لها كمان 4 5 مصطلحات. طبعا ايوه طبعا تختلف نسبه الخدوش كمان. ايوه فتفرق. يس صح معناته لك على الاتشي ما يعني والله لا، بس يعني كرجل في المجال المنتجات المرئية برا الهواء. يلا ايش رايك انت طيب بالحلقات حقت الانمي بشكل عام؟ هل تشوف مثلا حلقه، يعني اغلب الانميات مدتها تجيك 22 دقيقه الحلقه which is تقريبا بتجيك دقيقتين البدايه اغنيه البدايه الانترو ودقيقتين برضه في النهايه اوترو، سو بيصفى لك تقريبا 18 دقيقه. تشوف انه مثلا في ناس مثلا تقول لك طويله، مثلا انت تشوف انها مثلا طويله لانه الانمي مثلا انه فيلم كرتون مثلا الناس بتسمي لك يقول لك لا هذول عندهم مشكله اصلا في التصنيف، بس ممكن يقول لك قصيره. يعني انا اعرف ناس تقول لك ليه ما تكون زي الفيديوهات زي الافلام وزي المسلسلات العاديه. تشوف انها فتره الحلقه لا احس مناسبه، ممكن عشان احنا تعودنا كده، لانه خلاص تعودنا انه انمي خلاص يعني عبال ما تتغدى خلصت الحلقه، عارف عبال ما هذا، فتعودنا على هذه المده. فانا احسها مناسبه بالعكس، وتميز الانمي عن باقي المنتجات البصريه. اوكي فاحسها يا اتس كايند جود. اللي ما يعجبني لما تصير الحلقات دي كثيره اللعنه، يعني انا دريزن انا وقفت اشوف ون بيس عشان مره طويل، انه مره صار اوفر وانا اسف لجميع الون بيساويه بس انا ما احب. ايوه انا شفت ترى اكثر منك ون بيس. ايوه انت كملت كثير عني. انا يمكن يا دوب جمع فريقه وطلعوا يمكن كذا راحوا اول جزيره ثاني جزيره فصلت انا بعدها. كمان كذا مره كذا يتفرج ويتجمع، فانا ما عارف انت على اي تجميع بالضبط. ايوه لكن انا وصلت 600 تقريبا وما عاد كملت خلاص. احس انه اخذت كفايه في الانمي بشكل عام. دحين جيت بتفرج مثلا انمي، خلينا دحين نقول لك برا الانمي بتفرج انمي، فايش اكثر شيء حيستهويك انك ايش الجانرا اللي حتروح مثلا تدور عليها؟ احب الفانتسي، واحب لانه اليابانيين عندهم كذا ايش اسميه يا رب، عندهم جانب سوداوي غريب ما حد يقدر يلمسه غيرهم في مسلسلاتهم وافلامهم. عندهم داركنس كذا، فاحيانا يعجبني المرض ده، عارف يعني لو شفت فيلم مثل الكيميست ترى فكرته مريضه، عارف مريضه اللعنه. في كمان شتاينز جيت سمعته بس ما شفته، حتى انا ما شفته، بس قريت البلوت حقه من برا مريضه في كذا افكار. فتعجبني انهم يلمسوا حبكات حقين الافلام عمرهم ما فكروا فيها، عارف، او بشكل عام الاوروبيين والامريكان ما يوصلوا للمناطق دي اللي هم يوصلوا لها. فرهيبين الساوند تراكات عندهم زي ما انت تفضلت أليمة. طيب ساوند تراك شيء مره يا اخي. بما انك شفت ون بيس لل600، مين شخصيتك المفضله في ون بيس؟ ون بيس ممكن اقول لك زورو. رونو زورو. في حاجه لازم تعرفها عني ترى، انا في الانمي بشكل عام لما اجي مثلا اتفرج على اي انمي انا احب اي انمي ما في له مسدسات. هذا اول شيء، ما احب الاسلحه. ايوه ما احب الجنز ابدا. اذا بشوف انمي احب مثلا يكون كذا انسان بطبيعته بيده اور بسوردز. انا عشق السوردز، حتى في الافلام احب الحقبه الزمنيه هذه كلها بالضبط، مره احبها. فغالبيا زورو لانه سياف عنده سيوف، فانا احب اي شيء فيه سيوف يعجبني. فيا زورو، وكمان لانه دلخ دائما مضيع الطريق. والله دائما مضيع الطريق ودائما نايم ودائما في اجواء كذا عاليه نوعا ما. يا عظيم. انا شخصيتي المفضله سانجي كون. سانجي طباخ كذا وانسان ذويق. قول كذاب عشان حق حريم سوانجي. لا والله مكاوي خربان، لانه عنده الفايت ده برجوله، عارف ما عنده كذا ضربات برجوله غريبه اللعنه. يذكرني بشو اسمه ذاك الشخصيه اللي في تيكن مارشال لو مو لي مارشال لو. ما اقول لك في كذا كاركتر. لا مو لي، لا اللي كذا بشق يطير على فوق. شخصيتي المفضله. طيب انت قول لي ايش في مثلا اشياء او مشاهد معينه بعينها وصلتك في انمي كذا وحركتك من جوا، عارف هزتك من الداخل؟ لايك مشهد حزين كذا قصدك؟ يعني حزين ملحمي، اشياء كذا لايك وصلت قلبك، عارف؟ في كود جيس في السيزون الثاني. استنى، حرق كود جيس نقول ولا؟ طبعا اوكي أيوه. انا ماني متعود، انا ما اعطي وورنينجز، انا احرق على طول. لازم يروح البوستر عشان تشوف. أيوه. في السيزون الثاني حلقات 12 13 14
اللي هي شارلي، البنت ام شعر اورنج اي ثينك اور اصفر، اللي هي تحب لولوتش، افترض انك تعرفه. ايوه. فالسين حقها اللي هي تموت فيه، الظاهر كانت تحمي لولوتش بطريقه، واخو لولوتش الفيك هو اللي قتلها. فكان السين مره خرافي، وريتني هو، لانه هو هي اصلا شفته معاك على يوتيوب قبل بعد ما شفته هذا بفتره، وانا شفته معاك على اليوتيوب. اوكي انا ما افتكر اليوم ده، بس المشهد ده اقسم بالله انه من جد انا افتكر انه يمكن اول مره ثاني مره ممكن لايك الدمع يا لانه مره خرافي براءه. يعني حتى الكلام اللي هي تقوله قبل ما تموت، عارف اقسم بالله احس يعني احس لو شفته في فيلم فيلم حقيقي يمكن ما راح توصلني المشاعر زي ما وصلتني كذا في الانمي. مشهد كان مره خرافي، انه هو عارف، هو في البدايه تعرف هو قوه انه كذا يتحكم بالناس ويخليهم لاكين الذاكره. ايوه. هو في البدايه الظهر قتل ابوها ومسح ذاكرتها عشان ما تعرف، أيوة. وهي اكتشفت بس ما راحت واجهته. وكانت طول الوقت عايشه وهي عارفه. ايوه هو على باله انه هو صارحته في اخر موت. وهي لما تموت في جد قالت له انه هو انت ما ادري ايش سويت فيه، وانا برضه حبيتك، بعدين ما ادري ايش صار، وانا لسه حبيتك، وهلا لما انا حموت وما ادري حجي في الحياه مره ثانيه حرجع احبك مره ثانيه. يا الله اقسم بالله سين خرافي. روحوا شوفوا واكتبوا شارليز ديث اذا فيكم لايك تحزنوا. هذول اليابانيين لما يبغوا يوصلوك يعرفوا. انا يوصلوني سينشي ولا كايتو كيد. aren't they the same ما هم نفس الانسان، لانه شبه بعض حتى في الرسم، عارف حاجه والله. وكايتو كيد ما يطلع الا شويه، فانت سينشي بالنسبه لك هو كونان صح؟ فاي ثينك السؤال ده حيطلع كونان بالراحه. ولا تنسى انه هو البطل، ولا تنسى لازم انه هو يكون اذكى واحد في العالم. اعتقد باي ديفولت حيكون سينشي. بس كونان من الانميات اللي يا رب يخلص، عارف يا رب يخلص والله. انا بطلت ومن زمان كلنا بطلنا، بس يعني ما زال يهفني الشوق يعني احيانا. الافلام والله عليك انا شفت والله يمكن كل اول 12 منها وما اعرف وصلوا كم دحين، يمكن 16 17 اي رهيبه بس حلوه الافلام، هي تستاهل انك تتفرجها. المسلسل لانه انت اصلا الستوري ما يكملوها، ابو تشوف 30 40 50 حلقه، بعدين لك يبداوا لك حلقتين في القصه اللي هي العصابه السوداء مدري ايش في انميات حتحط لنا اياها في الفتره الحاليه نتفرجها انا وانت ونسوي ليش لازم اتابع. في الفينلاند ساغا اللي شفنا منه اول حلقتين من ثلاثه وسحب علينا. لا فينلاند ساغا ودكتور ستون شفنا منهم البدايات، وذي ار بوث واعدين يعني بروميس يعني اتوقع انه حنكملهم، بس انه ما بقعد متعلقين تخلص وتستنى تنزل تخلص وتستنى تنزل. في برضه بروميس نيفرلاند، هذا مره سمعت انه مره كثير لما نزل. في ناس كثير مرة صحتني فيه، انه يقول لك شيء مثلا بمستوى ذكاء لايك ديث نوت وكود جيس، انه صح انهم اطفال بس يقول لك انه فيه له مرة فكر وفيه له صح وناس كثير قالت كذا. انا اتوقع انه هو حلو. في كمان عندك مونستر، ناس كثير برضو عندنا كل هذا ناس كثير قاعدة كل هذه في البلان باذن الله يعني في القريب العاجل. في برضو هذا انت شفته وما قلت لي اذا يستاهل نعمل عنه مثلا فيديو ننصح الناس فيه، اللي هو السيفن ديدلي سينس، الخطايا السبعة. ايوه مرة حلو صراحة، اكشن بيور اكشن ويستاهل اكشن حقه مرة حلو الصراحة. سيزونين اتوقع ما انتهى لسه. ما انتهى لسه. بس مرة ممتع يعني، حتى الكاركتر فيه مرة يعني خرافيين عادي. انمي مرة حلو يستاهل وقتكم والله. كأكشن كذا لا تدور قصة تنبسط عليه. نلحق نشوفها ونراجعها ونعمل ليش لازم اتابع عليها في القناة. ختاما شكرا لكم اعزائي الفيلمرز والاوتاكوز العظماء على حسن استماعكم. كان معاكم عبادي وبراء من فيلمر واياد خلف الكاميرا. نبغى نشوفكم في معرض السعودي انمي اكسبو في الرياض، اللي لسه ما اخذ تيكته ياخذها، حنكون هناك باذن الله وحنشوفكم ونستمتع. حيكون في فعاليات كثير زي ما قلت لكم في بداية الفيديو. take care of yourself till then، ودائما كونوا فيلمرز. حسبتك حتضربني هتقول لي ليش اخذتها. ليه بالعكس، عارفك احيانا تكون نرجسي. لا مو للدرجة. حتشوف الكاميرا وتمسك مايك وتلعب في الجوال. I'm not gonna roll until